السلام عليكم اخوتي. راسلني بزاف ديال الدراري ديال فريق الجيش الملكي. قال لي هاد الاخ هذا ما عرفت هضر على الجيش، قال لهم بغاو يشريو عندي الماتش. انا كنت انا كوايري وكندير la différence. مشيت قلبت لقيت كوثر اللي من اللعابه اللي لعبوا قليل في الوداد، لقيت خامه، لقيت العارف غني عن التعريف، لقيت دوليازا، لقيت كلشي الا هاد خونا هذا. قال لهم كنت كندير la différence، ما شفناه في منتخب، ما شفناه في سميتو. واكثر من ذلك الفيديو الوحيد اللي لقيت ليه كيلعب كره ولا شي حاجه، كنقلب على فيديو لقيت فيديو واحد كيطلب في شوف تيفي وكيبكي وكيقول لهم انا ما عنديش الدار وهادي. هذا خونا هذا دابا خرج قال لهم انا كنت كندير la différence وجات عندي الجيش وبغات تشري من عندي الماتش، وما بغيتش نقول السمية ديال هذاك اللي جا عندي. تا غنخليو ايت العارف، ربما نخليو بوجمع قصاب، ربما نخليو تيرمينا، نخليو بن شريفه، نخليو الحارس نادر المياغري اللي كان حارس مثلا، نخليو فكروش واحد الوقت كان حارس. شكون كنت؟ والله ما عرفتك. انا لقيت الفيديو كنقلب في اليوتيوب باش نقول ربما زهقتي ليا. انا راه متبع الوداد ومتبع الرجاء ومتبع وكاع الفرق، اللعابه اللي كانوا كيديروا la différence عارفينهم، منهم ما نتفكر لك حتى الزوين اللي كان عند خريبكا مثلا، فهمتيني؟ غنتفكر لك حتى بودومه، غنتفكر لك حتى بن قصو في مكناس، غنتفكر لك بزاف د اللعابه. ولكن انت شكونك؟ غنتفكر لك حتى اكجا، نتفكر لك حتى وشريف وخوه، نتفكر لك مثلا حتى الاخر حمو محال. هادو كانوا كيديروا la différence، كانوا معروفين في المغرب. وغنمشيو حتى السوفير على واحد الوقت، السوفير اللي كيعقل عليه. حنا متبعين الكره اصاحبي. يلا غنمشي معاك عاوتاني حتى النملي، نمشي معاك حتى الصنهاجي، ها اسي انا عطيتك واحدين كانوا كيديروا la différence في اسي. غنمشي معاك حتى عاوتاني الجديده، شكون هما اللي كانوا فيها الاباطره ديال الجديده، منهم حدراف دابا، منهم رضا الرياحي، منهم الهوا، منهم. ولكن انت شكونك اصاحبي؟ انا ما باغيش ندخل في هاد ال polémique، حيت هاد القوم هما اللي كيجبدوا الصداع ما بين الجماهير. هنا بغاو يشريو من عندي ماتش وقال لي وخلينا ساكتين راه ما نساليو حتى الصباح. يعني كنتي موالف كتبيع وتشري في الماتشات، والدليل على ذلك قلتي انك كانوا معك اصدقاء السوء، وان يعني انت كنتي بايع وكتشري في الماتشات، والدليل انك ما وصلتيش في عاود ما تمشي تقلب دير شي ديبلوم، بحكم انك لعبتي première division ربما عندك تقدر دير ديبلوم. شاد تصويره وحده كدور فيها، مصور واحد الدراري ديال الوداد. جبنا شي لقطات، جبنا شي حاجه، شكون انت؟ لا جاو عندي بغا يشري، وفي نظرك كلاسيكو ديال الوداد والجيش غيتشرى بمليون، مليون غتشري بيه كلاسيكو ديال الوداد والجيش اصاحبي. اش هاد الهضرة معقولة هادي كتقولها؟ هذاك الشيء بغي نقولك الله يسهل عليك اخويا، بغيتي تطلب بطريقة اخرى بلا ما دير polémique وتجبد صداعات بين الجماهير اللي عاد كنقادو الامور ونحاولوا نقادوها. طلب بطريقة اخرى اصاحبي، ولا سير عري على كتافك، سير تخدم. انا لقيت لك فيديو واحد قلت لك ربما غيكون كوايري ولا هادي، لقيت لك فيديو واحد هو في شوف تيفي وكتطلب فيهم وكتقول لهم الله يرحم لكم الوالدين حتى عطاوك دار ولا ما عرفت. هادشي لقينا لك. ماشي ما بغيناش ندخلوا في هاد ال polémique، ما بغيناش ندخلوا في هاد الصداعات عاوتاني ما بين الجمهور. نتمنى من الجمهور الودادي يطاكي حتى بحال هاد القوم هادو، طاكيهم، حيت لا دار شي واحد من الجيش والله اقسم بالله تنخرج فيه، حيت لا كنتي راجل تخرج بها ديك الساعة، الا كنتي راجل وما فيكش تدخل تخرج بها ديك الساعة وتقول ها كاين ها كاين ها كاين وتفرش. اما حتى دابا عاد جاي طنطن اصاحبي، لا حول ولا حتى exemple. حتى دابا تطلع في التلفازه وتوري للدراري des jeunes وانا كان عندي اصدقاء السوء وما درت والو وكنت كنلعب وكندير la différence، وشكون اللي خرج اصدقاء السوء؟ سير اصاحبي سير تكمش، حتى بحالك خاصهم يتخزنوا. اقسم بالله الا كان هادشي بصح كانك كنتي كوايري وهادي والله الا خاصك تخزن. تحياتي للجميع، تحية لجمهور الوداد وعلى سلامه الجمهور ديالكم. وانا ما هضرتش مع جمهور الوداد وما هضرت حتى مع جمهور، ولكن هاد القوم اللي كيبانوا في السوشيال ميديا وكيديروا الفتن ما بين الجمهور، خاصنا نكونوا حنا كجماهير مغربية ضدهم، والمنافسه تبقى ما بيناتنا كجماهير. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.